صراحة نحب بزاف التنقل في المترو هنا في لندن. اي بلاصة حبيتها يكوفريها المترو، تقدر توصلها بالمترو وما تخافش تتبحر هنايا، parce que وين ما تروح كاين البلايك وكاين التوجيهات. مليك كلش هنايا وين ما تروح تلقاهم. Remarquez تاني هنا في لندن قلال بزاف اللي يلبسوا ال bavettes. Bon هنا في الانجليز قرروا باش يتعايشوا مع الفيروس، بصح malgré ça واحد يدير les précautions تاعو ويلبس ال bavette حفاظا على صحته، parce que المترو يروح معمر، زعما شغل نتلصقوا كي السردين. اليوم راح نديكم واحد البلاصة هنا في لندن ماشي كاع les touristes يعرفوها، جاية très calme كي تحب تهرب من الزحمة circulation تاع لندن تجي هنايا. Vraiment هاد البلاصة بزاف شابه، سموها Little Venice، شغل تشبه فينيس تاع l'Italie، بصح je pense pas ما جاتنيش تشبه لها. ما تقدروا ديروا tour في هذاك ال boat يديكم كاع القناة، يدور بكم كاع القناة المائية هنا. But you won't let me. Something in my brain wants you. I've been thinking by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. نملك les prix تاع ال tour. اللي جينا سائح في لندن ما تنساش تجي لهاد البلاصة Little Venice، تنزل من Warwick Station، دوك نكتبها لكم هنايا، وتمشي واحد 2 3 minutes من station. كيما هذا ال boat يكرو زعما les anniversaires les fêtes حتى العراس، ممكن واحد يحب يدير anniversaire ولا عرس يقدر يديرهم هنايا في هذا ال boat، تسقام لك moins cher باش تكري une salle. هي c'est vrai ما تشبهش الفينيس بصح شابه، عندها charme تاعها spécial. هاد الاماكن ماشي connues بزاف، c'est pour cela ما تلقاش فيها les touristes بزاف، donc vraiment c'est calme. دوك راح نطلع منو نروح الجهة الاخرى. Bon دوك نروح نشوف كاش حاجة ناكلها. Franchement انا في الانجليز ما كاش حاجة traditionnelle à part fish and chips. Bon انا كرهت الحوت من البرتغال tellement كرهت الحوت بزاف ça y est. Bon انجلترا صراحة من ناحية الاكل بزاف مليحة، parce que فيها بزاف الحلال، حتى لو كان كنت في بلاصة ما فيهاش الاكل الحلال عادي تلقى بزاف les choix pour النباتيين. دوك راني في Edgware Road، شارع العرب في لندن. طبعا هذا الشارع معروف عليه تواجد كبير للجاليه العربية خاصة الخليجية، بزاف يقراو ماستر ودكتوراه في الجامعات هنايا، حتى كاين محلات مكتوبين بالعربية، كاين مطاعم كيما دوكا كنت في مطعم عراقي كليت فيه، وهنا شغل الاكل الحلال على افا من يشي. تقريبا كاع المطاعم اللي في Edgware Road مطاعم حلال، parce que كاع مطاعم عربية تلقى فيها بزاف الاكل الشرقي. دوكا راني في Camden Town، واحد البلاصة شغل مشهورة بزاف surtout ب les marchés تاعها والحوايج، surtout بالفريب بزاف. انا اللي يجو touristes ما يجوش لهاد البلاصة، دوك نوريها لكم. شغل فيها بزاف صوالح رخاص، فيها occasion، فيها التقليد، شغل تحس روحك راك في اسطنبول هنا. اي حاجة تستحقها هنا من ال marché كاينه، تريكوات، des souvenirs، كاع اللي تجي في بالك تلقاه هنا في Camden Town. هذا الحين تبيع les sacs صح. بصح كاع مقلد. راني نشوف هذوك les sacs تاع شانيل وكاس مضروبين، راح تروح يباني في اسطنبول. About, yeah, you got me feeling some. Bon، كاين بلاصة واحدة اخرى نوريها لكم، ماشي بزاف ناس يعرفوها، هي ال Emirates Cable Car، تيليفيريك تاع الاماراتيه. Donc راح نسيوه. Type of way, you make me wanna stay in all day. راني في تيليفيريك، طلعت، راني وحدي، voilà، et donc نشوفو لندن من الفوق. يخدموا هنا الجزائريين، ça fait plaisir. انا راح نشوفو لندن من الفوق. Way, you make me wanna stay in all day. You're the reason I can't get out of my head. I just Ticket دير 10 pound، تروح تعاود ترجع. Can't stop thinking about you. I just can't stop. Bon، هاد التليفيريك دخل حيز الخدمة في 2012 كي نظمت لندن الألعاب الأولمبية، وكان sponsorisé من طرف طيران الإمارات. Thinking about you. I just can't stop thinking about you. I just can't stop thinking about you. C'est bon، وصلت. دوك نعاود ندير tour واحدة أخرى. Oh, you. I just can't stop thinking about you. Take it away, take it away. هذا c'est O2 Arena. Bon، ال vue يستاهل bien sûr، بصح كي يكون الريح ما تركبوهاش، parce que شغل قلبكم يخرج من الخوف. Déjà هكا راهي تتهز، imagine في الريح. Stay all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. اللي حاب يدير هنا shopping يجي هنا centre commercial Westfield، هو المخير هنا في لندن. Donc نروحو نشوفو واش عندهم. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Tellement المول كبير بزاف، تقدروا تحوسوا الحانوت اللي راكم حابين تروحوا له، c'est juste تكتبوا اسم الحانوت في l'écran ويخبركم exactement l'étage وين تروحوا exact. Yeah, you always make me feel like home. Yeah, you never leave my thoughts alone. Yeah, you're the reason I'm going out of my mind. I just can't stop thinking.